السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تحيات المتابعين والمتابعات. ما تنساوش ليا نبينا حبيبنا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. خوكم عبد الله الزهري النوراني، كنوصل لكم ديما الجديد بإذن الله، على حسب اللي عنده. ديما كنقول تبع القناة حتى الآخر إن شاء الله بإذن الله عز وجل. ديما كنقول تحرر دفتر الكتب نورانية، هما هذيك الوقت اللي تفتح بإذن الله عز وجل. غاديش نقول لكم هذا الشيء على حسب السحرة، الوقت اللي تفتح بإذن الله عز وجل الكتب النورانية كنعطيكم الكشف بإذن الله عز وجل. الزهري السمع غادي نتكلموا إن شاء الله الأولى إن شاء الله بإذن الله عز وجل. الزهري السمع، الزهري السمع، الوقت اللي كتسمع لشي واحد كيعيط لك السمية ديالك، بحال انت سميتك حسن، عبد الرحمن، محمد صلى الله عليه وسلم، السمية ديال الرسول محمد، الحسين، هو هذيك الجن النوراني اللي خدام معاك، اللي سخ الله عز وجل الزهري، هذاك اللي خدام معاك هو هذاك اللي كيعيط لك، هو هذاك اللي كيعيط لك. الوقت اللي كتسمع هو فلان كيعيط لك في المنام، ولا الوقت اللي مازال ما نعستي كتسمع السمية ديالك، راه هو هذاك. الوقت اللي كتمشى كيتبعك شي حاجة لابس البيض، ولا كتمشى كتشوف هكا كتشوف هكا كيتبعك شي حاجة، هذاك الجن النوراني اللي سخر لك الله عز وجل، اللي خدام معاك كيحرسك من الشياطين. على حسب الزهرين تبارك الله عندهم الطاقة، ديما الشياطين كيديروا الحل ديالهم باش يسرق لك الطاقة ديالك. اخي الزهري، اختي الزهريه، ما عليناش، غادي نتكلم لكم هذه الوصفة باذن الله عز وجل. بغيت الاجر من عند الله، ديما انا كندير لكم الجديد باش كلشي يستافد الرسالة ديالي. دعوا القناة، شجعوا القناة، جيم من جرس باش ان شاء الله ديما يوصلكم الجديد باذن الله. الزهري السمع غادي توجد لينا بحال دابا، انا ما نقدرش بحال دابا ان شاء الله، ان شاء الله باذن الله عز وجل غادي تقلب على الحبات السوداء، زيت الحبات السوداء وخمسة د الوراق السدر. علاش كنطلبوا خمسة د الوراق السدر؟ السمية ديال الله عز وجل، السمية لا اله الا الله، خمسة د الوراق السدر والزيت الحبات السوداء، شوية الزيت، شوية عفوا عاد بالله من الشرجم، الماء الزهر. غادي تصيب هذاك التقطيره ديالك، غادي تشوف شي قرعه اللي كتكون تقطيره، ما كايناش، ما عرفتش فين خليتها، بحال الا تقطيره غادي تقرا فيهم. انا ما غاديش نقول لكم بحال الاخرين، هذا الشيء الشافي هو الله، الرزاق هو الله، داكشي كلشي غير الخرافات اللي كيقول لك قرا هادي قرا هادي قرا هادي قرا هادي، كيلوح لك لا هادي ساعتين د المكانة، 3 سوايع ديال المكانة، باش زعما ما تقدرش دير داكشي. هادشي هاد الوصفة ان شاء الله باذن الله عز وجل، الوصفة ان شاء الله باذن الله عز وجل غادي تستعمل هادشي للبصيره، نسمع على حسب الشياطين كيحبس لك البصيرة، كتكون شي حاجة في الودن ديالك بحال الا كتضرب كتضرب العرجه ولا ما كنعرفش داكشي، بحال الا كتضرب شي حاجة كتسمع داكشي في الودنين ديالك، اما اليمين اما اليسار كتسمع دوك دوك دوك، داكشي هو هذاك مشجونه البصيرة ديال السمع، ما كتسمعش للسميه ديالك، ما كتسمعش لحتى شي حاجة. الوقت اللي كترقي الناس ما كتسمعش للتواصل، ما كتسمعش للتواصل العقل، البصيرة العينين، ما عندكش البصيرة، سدات لك البصيرة واخا كتعالج الناس، خصها تعطي الكشف الناس باذن الله عز وجل. الوقت اللي كتعالج الناس كيجي لك الكشف، كتعطي الناس الكشف، داكشي اللي كندير انا باذن الله. ما عليناش، غادي ترقي هاد الماء، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، 5 د المرات، 5 د المرات الوراق السدر، 5 ديال الوراق السدر. والحبه السوداء والماء الزهر. غادي تخلط داكشي مزيان. جوج نقاطي في الودنين ديالك، جوج هنا جوج هنا، لمدة 5 ايام. لا اله الا الله، السمية ديال الله عز وجل. لا أشهد أن إله إلا الله ربي وحده لا شريك له، له الملك له الحمد، هو له الحمد وهو على كل شيء قدير. إن شاء الله سبحانه عز وجل. عفوا، هي هذه غادي تستعمل هذا الشيء البصيرة السمع. كاين اللي سدات ليه البصيرة ديال السمع. نتوما ما كتصليوش، خصكم تصلي مزيان وتذكر الله وتطلب الله عز وجل وتقوم الواجبات ديالكم. انا الحمد لله فيما شي الناس كيحسدني على حسب هاد الرسالة اللي كنوصل، فيما شي واحد كيحسدني الله عز وجل كيفيضني بالخير باذن الله، والخير كيجيني الحمد لله باذن الله عز وجل. سبحان الله العظيم، اللهم لك الحمد. شي واحد اللي فيها الحسده والكره في القلب، انا بعدا انا الحمد لله اقسم بالله العظيم انا ما كنحسد حتى شي واحد. دير العمارة، ديري الطوموبيلات، ديري اي اللي درتي، انا ما كنحسدك اخويا الكريم. انا ما عنديش الحسده، عندي القلب حنين، ما عنديش انا مع هذاك الشيء. اللي بغى يدير يدير، الله اللي وصل ليه تما. انا غادي كنطلب الله عز وجل، كنشكي في الله عز وجل. ما عمرك تشكي على شي واحد، تعاود ليه الاسرة ديالك وتشكي عليه. طلب الله عز وجل، بكي بالله عز وجل، شكي بالله عز وجل، طلب الله عز وجل. الله هو الشافي، الله هو الرزاق والعلاج وتبع العلاج. انا كنقول لكم هذا الشيء، الناس اللي هاد الوصفة راه كنهضر لكم الناس اللي داروا العلاج، الناس اللي عالجوا باش يعالج الناس اللي تسدات ليه البصيرة ديال الودنين. حسب نتوما غير كتعاود الاسرار ديالكم، هذا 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 داكشي علاش نتوما كتصابوا. ها هما المعالجين غادي يجيو عندي باش نرقيهم. الشافي هو الله، على حسب هما ما كيرقي الجسد ديالهم باذن الله عز وجل. ما عليناش، هاد البصيرة ديالكم راه لقيت لكم الحل باذن الله. 5 الوراق ديال السدر، ماشي انا غادي نقول لك بحال الاخرين كتاب ديال القران، لا، 5 الوراق السدر قرا فيهم 5 قل هو الله احد، سورة اخلاص 5 المرات، ودير جوج نقاطين جوج نقاطين ورد لي الاخبار باذن الله عز وجل. الوقت اللي غادي تستعمل هذا الشيء صلي 2 ركعتين وشد الوضو ديالك وتقول بسم الله توكل على الله، الله هو الشافي يا ربي تفتح لي البصيرة ديال السمع. ماشي انا اللي غادي نقول لك ثيق ولا ما تثيقش، انا كنوصل لكم الرسالة وجه الله عز وجل. انا بغيت الاجر من عند الله، لا حسب كنقول تحرر الكتب الربانية باذن الله عز وجل. شكون اللي مفتح لي هاد الكتب؟ راه كاينين 2 الناس ولا 3، واحد فيهم كاين في مراكش، واحد فيهم كاين في سلا، واحد فيهم كاين في الدار البيضاء. ما عرفتش اشنو بلاصة غادي راه كندير لك كشف. واحد السيد كاين في اكادير، هما اللي عندهم الكتب النورانيه تحرر الكتب ديالهم، تحرر داكشي علاش كيعطي الكشف في البلاصة. هذاك السيد اللي عاودت لكم اللي كاين مسكين اللي عفو عليه، واخا هو ما كانت هو عنده الكتاب، حرر الكتاب ديالو كيعطي الكشف، وإني هو اش دار؟ ما عرفش واش دار شي خطا مع الله عز وجل ومع الناس. اش كيديروا الشياطين؟ سرقوا ليه هذاك الدفتر النورانيه الربانية وحطوا ليه ديال الشياطين. غال ديما مسكين كيسحب راسو واش ديما خدام بالنورانيات، ديما سحب راسو واش خدام بالكشف النوراني. هو مسكين راه مسروق ليه. عفوا، ان شاء الله باذن الله عز وجل غادي نوري لكم هاد الطريقة لكتاب نوراني، لكتاب ديال البصيرة ديال الكشف كيتسرق. هاد الكتاب عز وجل يخص ان شاء الله اللي عنده هاد الكتاب واحد النهار ما بغيتش نسميه ما كتكونش عندك الكشف، ما كتكونش عندك الكشف. واخا كتعير راسك وكدير وكدير. كنقول كنهضر مع الناس اللي كيتصنت ليا الفيديوهات ديالي، كاينين شي المسطين ولا الروبلين كيقول لك اودي هاد الشيء هاكا، تيق ولا ما تيقش بلاش، لا هنا تيق. انا غير كنوصل الرسالة اللي كتجي ليا، ما بغيتش نخبي داك الشيء، بغيت هاد الرسالة توصل لكم باذن الله عز وجل باش تحضي راسكم خويا الزهري اختي الزهريه، والناس العاديين غادي نعطيكم داك الشيء الرسالة ديالكم ان شاء الله باذن الله عز وجل. هاد الكتب شي واحد مشيتي عند الراقي تعالج راسك، قول ليه يحرر لك الكتب ديال النورانيه. بسم الله تحرر الدفتر وتحرر المفتاح، تحرر الكتب الربانية باذن الله عز وجل ديال الكشف السريه. هذا هي السريه، هادو السريه، الكتب النورانيه السريه. اللي ما عنده هذا الشيء ما عنده والو. باش انا غادي نقول لكم هاد ان شاء الله باذن الله عز وجل هاد الرسالة بغيت لاجر من عند الله عز وجل باذن الله عز وجل. خوكم عبد الله الزهري نوراني الملكي باذن الله المعالج باذن الله. اللي بغى يشوف راسو واش عنده هاد الشيء يرسل لي التصويره كاش ما الجنان الرقية بالبركه. علاش نتوما كتضيع راسكم وتعاود الاسرار ديالكم؟ داكشي ديالكم داكشي علاش كيمشي لكم داكشي؟ نوض اخويا قبل الفجر، صلي وطلب الله وتبكي في الله عز وجل، وتعالج راسك عند النورانيين، ماشي عند شي الساحر ولا عند هذا ولا عند هذا. باش انا غادي نقولها لكم، وان شاء الله باذن الله عز وجل غادي نتكلموا ان شاء الله. بإذن الله عز وجل السحر العمل، غادي نتكلموا السحر العمل، ثقافة العمل، الناس العاديين ولا الناس الزهريين. اللي عنده هذا الشيء ان شاء الله باذن الله عز وجل يرسل لي التصويره. هذا الشيء كيبغي البركه، واخا انا درت لك الكشف هذا الشيء كيبغي البركه. على حسب انا غادي نوري لك الطريقة ديال هذا الشيء باذن الله. كاينين شي الناس اللي كيمشيو للخدمة ما كيتقبلوش، كاينين الناس اللي خدامين كيخرجوا مع الخدمة، كاينين الناس اللي ما عندهم الزهر في الخدمة، ال dossier ديالك ما كيتقبلش، ال dossier ديالك ديما لتحت، ديما هذاك اللي دفعتي ال CV ديالك وداك الشيء ديالك ديما هذاك الشاف ولا ال cadre ولا ال patron ديما كيحط لك داك الشيء ديالك لتحت، على حسب انت ما مقبولش. عندك السحر العمل، عندك السحر الثقافات. اللي عنده هاد الشيء يرسل ليا التصويره اللي كاش مسجانا. هاد الشيء اللي غادي نقول لك اللي غادي تغسل به غادي نرقيه الطاقة، ماشي انا غادي نصيب لك شي حاجة، لا حاشا ولا، انا غادي نرقي لك، حيد لي الواتساب، انا غادي نرقي لك هاد الشيء تغسل به تشوف النتيجة، واتصل بيا ان شاء الله باذن الله بقوة الله عز وجل. لا إله إلا الله محمدا صلى الله عليه وسلم. الله اللي كيشافي، الله هو الرزاق، الله هو الشافي، الله اللي كيشافي. حنا غير السبب، حنا غير ضعفاء، حنا غير العبد، الله اللي كيشافي. أنا ديما كنقول هكا بإذن الله عز وجل. اللي عنده هذا السحر العمل، السحر العمل والثقافات ديال الزواج والسحر العمل، يرسل لي التصويره، يرسل لي البركات باذن الله. على حسب هذا الشيء راه فيه الصعوبة شوية، كتجي لك التسلطات، ما كتبغيوش الناس يتشافاو باذن الله. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله نعم الوكيل لكي عادكم، حسبنا الله نعم الوكيل. كل الساحر ساحر. علاش شي واحد كاين واحد السيد داكشي علاش مبلوكي، قال لك اسيدي كيتحارب مع السحرة، كاينين قال لك اسيدي كيتحارب مع السحرة، هو بوحدو كيتحارب قال لك مع السحرة، داكشي علاش مبلوكي. اش بيتي الناس، اش بيتي البشر، خليه الله عز وجل، الله اللي غيعاقبو ماشي انت. انت عطاك الله عز وجل جنود من جند الله عز وجل، عطاك الجن النوراني، خدم مع الناس، قتل الناس مع الناس، قتل الناس، قتل السحر الناس، ماشي تحارب مع السحرة. خليهم الله عز وجل، الله اللي غادي يعاقبهم، ماشي انت، ماشي انا، ماشي هذا، ماشي هذا. واحد السيد مسكين هضر معايا، صيفط لي واحد ال commentaire، قال لك اسيدي خصنا نتجمعوا كاملين الزهريين باش على حسب كيتعداو على الناس ديال فلسطين. قال لك خصنا ندعي معاهم باذن الله. صيفط لي مسكين الرسالة ديالو، قال لك اودي الله يرحم الوالدين، جزاكم الله خيرا، جميع المعالجين نوراني يدعي مع الناس اللي كاينين في فلسطين المساكين. قال لك راه الدعوة ديالكم بخير، الحمد لله مستجيبه باذن الله. واحد السيد اللي يعفو عليه كيكذب عليا، راه دار مسكين دار واحد الكسيده على حسب هو كيتفلى عليا. الله يشافيك اخويا، انا سمحت لك ما كاين مشكل. قال لك هو دار الكسيده على حسب كيتفلى عليا. اي شي واحد اللي كيتفلى على الناس على حسب حنا القلب ديالنا طيب، وقت اللي صيفط لينا شي واحد البركة ديالو كنتبع معاه، ما كنقول لا راه مشيت هنا ومشيت هنا ولا نصاب ولا مشيت هنا ولا لا. خويا الا كليتي داك الشيء ديال الناس غادي يعاقبوك الله عز وجل، والبركة ديالك غادي تمشي ليك. داكشي اللي كاين اخويا حبيبي، نسيت داكشي اللي غادي نقول لكم على حسب الوقت اللي كتوقف حدا الكاميرا كتنسى كلشي على حسب. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وحسبنا الله ونعم الوكيل، كل الساحر ساحرة. خصك اخويا دي في راسك وترقي الناس، تكون.